واشهد ان محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. هان الشيطان يا ولدي، همالك شاك باغي دير؟ هان الشيطان يا ولدي، هذه روح تحاسب عليها عند يوم القيامة عند ربي، ربي جابها ربي يديها، شاك دير؟ انا راني مدمر، انا راني مدمر. انا بالك الخدمة طردوني منها، المراة ما كانش، ثاني ما كانش، شنو قاعد ندير انا؟ نقتل روحي ونتهنى. حرام يا ولدي حرام. بويا انا على بالك انا اللي قليل نموت، انا ما غاديش نقعد هكا. شوف لي ما تعرفش عفسه كاع زعما واحد يموت وما يتحاسبش. ما تحاسبش؟ كاين ثلاثة يا ولدي. الاولى تغتر روحك في زمزم، الزوجة اختك مكورده جيك روحك في السبحة، والثالثة قيس روحك في الجامع. واش قال له؟ هاو عليها مالك يا علي يا علي. وابويا وراك في غيبوبة، راك مودر كاع شكاين. يا ما راكش عابي، ما راكش عايش معنا في الدار، يا المرته راهي غضبانه. انت بروحك عايش بلا طاي، ما تصرف ما تشري ما تدير والو، راك غير تدور هنا، راك في الفايدة. انا هذه المراة بغيتها. صافيني مرة عبد الحليم الله يرحمه. بصح شوفوا نقعد شاد فيها شاد فيها شاد فيها حتى نموت. لا يا ولدي، عمرك ما تشد فيها حتى تموت. وفاش يشد؟ في الكاب تاع 380. جيتك يا بحر انا قاصد ليك، انا قاصد ليك، وانت اللي تفاجي وشكون يسواك. الطيور عالية بسمة تحوم عليك، بسمة تحوم عليك، يرتاح خاطري غير نكون معاك، غير نكون معاك، محلاك يا بحر محلى النظرة فيك، لو مشيت بالمن بنتصرح بك، نبقى كيف الصياد كل يوم نجيك، يمشوا هموم قلبي ونظرة مدواك. يعطيك الصحة محبوب، يعطيك الصحة. ما كاش مشكل حرودي. فكرني بالصيف، بحار، الموجة. يا درا تصيف فيها ولا والو؟ ولا والو ايوب، ما نعرف والله خاف. اسمع لا، على حسب حرودي خويا، اسمح لي اسمح لي، كلبي ام خير منك. كلبي ام؟ او كلب كي تحطه يروح ما تلقاهش كاع يتودر. ايوب انت تعرف تعوم؟ او الكلب ولا انا نعوم، انا نعوم كي نعوم انايا ولا ما تلقانيش انايا. ثم انت والكلب كيف كيف. مع واحد صاحبي في كندا. صاحبك دركا في الليل؟ واو ما في كندا هذا 10 تاع الصباح وحنا هذا 2 تاع الليل. ايوا هذا صاحبك تخلي مرتك ترقد وتكونيكتي معاه في الليل؟ ما بغيتش ندير وجهك ما تكوني ناضت مع هذيك بليك بليك، ما تكوني راكده ما تسمعيهاش. ياك كاع راك خايف عليا لهاد الدرجة؟ ça y est déjà déconnectيت، هاي صامته. نقول لك حاجة، والله ما تعطيني دركا ال mot de passe نتاع الفيسبوك، غادي كاع اللي بيناتنا يكمل. سمعيني مليح، ما ممكن نعطيك ال mot de passe على الفيسبوك، ما ملي بيناتنا يكمل. شكاين قلت لي خاف خرج خاف خرج، راني خرجت من السفيرة. شكاين؟ على خوزيتك انت ولا طيارتك انت؟ استغل سعدي. كي درت؟ سوبرمان خوك هاد الصباح. اما اللي راني ندخل هنا غادي نبين لك ماشي انا سوبرمان، باتمان. تبعني. نشوف. صباح الخير خوتي، مرحبا بكم في supérette الصديق. الله يسلمك، انا حرودي وهذا هو لي صاحبي صديق. كاش ما خاصكم؟ اختي باغي نسقسيك، امني بالالعاب السحريه الخفة؟ عمري ما شفتها. غادي تشوفيها قدام عينيك ودروك. بصح ولا السحر؟ شوفي غادي ندخل يدي في جيب صاحبي غادي تشوفي. ها يا درا هذا هو السحر وهذه امانتكم.